فعايز اعرفه ايد، فبقول له ايه؟ ايد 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 ايدي ايد، واضرب على الطفل معايا ايد، بشغل ايه كده؟ الحواس بتاعته والحاسه التلامسيه بتاعته والحاسه العضليه بتاعته والحس العميق بتاعه. فابدا اقول له ايد ايدي ايد ايد ايد، فين ايد؟ اهي ايد ايد، فين عين؟ وامسك عين، عين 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 عين، فين عين؟ عين عين عين، وابدا اشتغل مع الطفل اقول له عين، ويبدا معايا عين. ايه ده؟ عين، خد عينه عين، والعب معاه. فين شعر؟ شعر. ممكن بنبدا كمان هنا الولد او الطفل بتاعي بيبدا ان هو بعمل معاه حاجه من الثلاثه. اما لو هو مش عارف خالص بعمل حاجه اسمها مساعده كليه. مساعده كليه يعني فين ايد، فخليه مش عارف ايد فين، فخليه يمسك ايد كده. انت شغلت لغه ايه؟ استقباليه. ايد فين ايد؟ شاور، صح؟ فانا عندي هنا كده، يبقى انا ما دام مسكته كله يبقى اسمها دي كده ايه؟ استقباليه. جميل. وان انا كده مساعده ايه؟ كليه. مساعده ايه؟ كليه. فيبدا ايد ايد ايد، فين ايد؟ اهي ايد. لو هو مش عارف ايد، يلا ارفع ايد. هو بقى خلاص هيبدا يرفع. ابدا اعمل هنا كده لما يرفع ايده كده كده مساعده جزئيه. انا عملت ايه هنا؟ عملت له ايه؟ استثاره، صح؟ اهو عملت له ايد، فيبدا ان هو يرفع ايد. خلاص. فين ايد؟ هو هيرفع لوحده. فين ايد؟ رفع ايده لوحده. يبقى هنا دي مساعده ايه؟ بدون مساعده. يبقى انا عندي حضرتك عندك مساعده، اما مساعده كليه ومساعده جزئيه او بدون مساعده. خلاص كده؟ طيب في بعض الاحيان برضو ان احنا بنبدا نستخدم يعني ساعات بنستخدم زي ضغط كده بسيط، او كانه زي مش هنقول لغه اشاره، ولكن زي مثلا زي برنامج ماكاتون كده في الاشاره مع اللغه. ان هي ايد ازاي؟ ايد ايد ايد، عين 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 عين، شعر اهي شعر شعر شعر، فاعمل شعر.